أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراماً يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما يوم